غوينهافنت. معايا ضيوف من يعني من الجهه الفلامانيه، الاستاذ مكي أحدور، مرحبا بك بعدك معنا سي مكي. كذلك تحضر معي الاستاذه سلوى المساوي، مرحبا بك. وبجوج بكم مختلفين في لاكومين. سلوى المساوي من سان نيكلاس، لاكومين سان نيكلاس، ومرشحه على جوج مستوى، مستوى ديال لاكومين ومستوى ديال العماله بروفانس. ومعايا السي مكي اللي هو مرشح في لوكرن، يعني باش نهضروا والناس اللي كيسمعونا، واكيد كثير اللي كيتبعونا عبر القناه مغرب تي في اللي من هذه الجهات الفلامانيه اليوم غيتشرفوا ويعرفوا ويتعرفوا عليكم من خلال هذا اللقاء. اولا نبدا معك سيده استاذه سلوى مساوي، نتعرفوا عليك وتعرف المشاهدين شكون سلوى. شكرا. السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. انا سميتني سلوى المساوي، عندي 40 عام، خلقت في سيدني كلاس، geboren en getogen in سيدني كلاس. قريت الحقوق في أونفيرس وكملت في بروكسل. كنت المحاميه هنايا في بروكسل، سبيسياليزاسيون فيسكال اي سبيسياليزاسيون دروا دو سوسيتي. شي قريب 7 سنين انا محاميه هنايا في بروكسل. مشيت للغون، تما كنت كنقري لي زيتيديون في الجامعه، كندرس طلبه في الجامعه كانت يونيفرسيتيت كانت، وفي ارتفالد هو سكول كوليج في كانت. ومن الاصولين ريفيه من نظر وزغنغال. السي مكي، نتعرفوا عليك والمشاهدين يتعرفوا عليك، شكون السي مكي؟ السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاه والسلام على رسول الله. ما بعد كنشكركم بزاف السي نصيف والسي خالد ومغرب تي في والمشاهدين. انا السميه ديالي مكي أحدور، من لوكرن. خلقت وقرينا وباقي ساكنين في لوكرن، 48 عام. وانا قريت شويه اكسبير فواتور واكسبير تكنيك، وكنخدم مع الاسبير موبيليتي ترونسبور والكونترولور. وانسان الوالد ديالي الله يرحمه برحمه الله جانا هنايا هذه 55 سنه. 55 سنه يعني اكثر من نصف القرن. نعم، يعني الجيل الاول. الجيل الاول وتوفى هذه 10 سنين. والجيل الاول دابا كيمشي وبقى الناس. نحاول نسولك في هذه القضيه الجيل الاول. السي مكي والاستاذه سلوى كيجمعكم حزب واحد هو سي دي ان في، وهذا الحزب هو اللي انتم مرشحين يعني في السميه ديالو، واكيد غتهضروا على البرنامج ديال الحزب من خلال لاكومين ديالكم. ونهضر معك استاذه سلوى، نبدا معك انت في البرنامج ديالكم، شنو يمكن تقدميه في لاكومين اللي انت مرشحه فيها سان نيكلاس؟ عندنا بزاف دو بوان دو بروغرام اللي مهم بزاف عليا انا. لوجمون بريميرمون، لوجمون ça veut dire السكنة المستوي للجميع، يكون الناس يكون عندهم ان لوجمون كي بيابل. واحد. جوج، لا لوت كونتر لا بوفرتي. كاين بزاف دو بوفرتي، الناس اللي ما عندهمش الفلوس، اللي ما يقدروش يعيشوا الحياة غالية بزاف. ou la lutte contre la discrimination, ça veut dire une très très bonne intégration de la communauté, la vie communale, باش يقدموا راسهم باش يعيشوا comme les citoyens, tous les citoyens. Il n'y a pas de discrimination à la base de leur afkomst, leur racine, nationalité, الدين. واش كاين هذا مشكل كبير عندكم في؟ كاين اون تري غروند بروبليم دو لوجمون. عندنا بزاف الناس اللي ما عندهمش الدار، كيستناو اكثر من عام على اون ميزون سوسيال. كاين لا بروبليم دو لا بوفرتي، كاينين الناس و سورتو لي فيي. سيم كيهضر على لا بروميير جينيراسيون، الجيل الاول اللي عندهم اون بروبليم دو بوفرتي. علاش؟ ما عندهمش لي ريفوني، ما كانش خدامين بزاف، دونك عندهم les docteurs qui doivent payer, les hôpitaux qui doivent payer, les maisons de repos qui doivent payer. هادشي كاع غالي بزاف. وعندنا
بروبليم دو ديسكريميناسيون. اكيد ما يمكنش نهضروا عليه كثير، ولكن نهضروا فيه شويش، وحنا كنتهضر على ثاني كلاس. نشوفوا لوكرن البروغرام ديالكم سيم كيف هذه القضيه ديال يعني طبعا البروغرام ديال سيدي نافي يعني في بلجيكا كامله وفي جهه خصوصا هما في جهه فلامان هما البروغرام ديالهم بحال يعني غير يعني على حسب واش انت مع المعارضين ولا غتكون كتحكم مع الماجوريتي، فهمت. ولكن الانسان دائما كمرشح خص دائما يكون مسجع مع الناس ديالو. بحال مثلا في لوكرن وحتى في سيدني كلاس في لوكرن كاينين اكثر من 5000 ولا 6000 المغاربه. اليوم الصوت ديالهم اكثر من 2500 واحد مهم يعني واللي يقدروا ينتخبوا. هذا الشيء مغاربه وكاينين اتراك وكذلك شي 1500، فهمت. ولكن باش انسان يكون عنده الصوت مهم كبير هو يستم بحال كنقولوا هنا في فلامانيا تكون في بلد يكون عندك مكتب تما. هذا الشيء يعني انسان خصنا البروغرام ديالنا وعاوتاني خصنا نزيدوا حتى حنا نحاربوا هذيك الديسكريميناسيون ونعاونوا الناس في الديور على حقاش بحال انا بغيت نعرف في لوكرن يعني شي حاجه اللي مهمه في لاكومين انتم كحزب جيتوا تغيروا فيها، يعني حيت كل لاكومين مختلفه. قلت لك قبيله انا الوالد ديال الله يرحمه جا هذه 55 سنه. الاول هذه 18 الاول جيل هذه 18 عام قبل كان واحد الولد السي خالد بوتيب كان هو حتى هو في كونسيل كومينال، وفي 2006 حتى انا دخلت معاهم في 2006 من 2006 حتى 2012 كنت حتى انا كونسيل كومينال، ومن بعد في 2012 خرجت. ولكن من 2018 دابا ترشحت من جديد. علاش؟ كنكونوا مضيعين، يعني ما عندناش البلاصه اللي شي واحد يهضر على المجتمع ديالنا. حنا كيكون عندنا طبعا مشاكل بزاف. شنو المشاكل؟ بحال اللي قالت لك السيده سلوى، يعني الديور. يعني الديور حنا خصنا لا كومين ديالنا خصك تستنى اكثر من 8 سنين باش يكون عندك مثلا يكون عندك يعني لا ليست داتونت، يعني باخت ليست ديال لا ميزون سوسيال باش يعطوك ميزون سوسيال. يعني 8 سنين هذه بزاف. مثلا واش ما كاينش يعني ما كيبنيوش الديور؟ واش شنو المشكل يعني؟ شنو المشكل عندهم؟ يا بليس كو 2000 بيرسون سور لا ليست داتونت. يعني كاين ان بو لا بوفرتي وكاين الناس يعني تجمع عائلي وهذاك الشيء، يعني بزاف د الناس كيجيو. وحنا خصنا عاوتاني نشجعوا ولادنا يقراو، الناس يمشيو يخدموا، ولكن خصهم مساعده ومعاونه يعني في اكتيريس بحال هنا في بروكسل ولا في ديافي وهذاك الشيء. انا الفكره كانت عندي مغيره، كنت كنقول الناس ديال الفلامون ما فيهم لا ما عندهمش هذا الفقر، ما عندهمش اللوجمون تبارك الله عليهم وعندهم زو. ولكن دابا الان شفنا انتم كحزب شنو يمكن الاضافه اللي يمكن تغيروا فيها من خلال المشاركه ديالكم انتم السياسيه؟ لو بوين ديال ديسكريميناسيون وديسكريميناسيون سور بليزيور نيفو. كاين ديسكريميناسيون باغ اكزومبل الناس يمشيو يديروا هورن هورماركت. كاين لا ديسكريميناسيون الا يسمعوا واحد اسم اترونجي يقولوا لا اون با با مثلا محمد عبد الله باغ اكزومبل اسماء اسلاميه. واش حنايا كوم فيل on peut obliger les gens, on peut forcer les gens pour louer leur maison à n'importe qui? Non, ما نقدروش. ولكن on peut détecter la discrimination basée sur le nom étranger ou là sur quelqu'un étranger. هذا الشيء ou les maisons sociaux donc sociales. ولكن هذا الشيء ça prend du temps. On va pas avoir des maisons dans 2 ans, des nouveaux maisons sociales. Donc la liste d'attente تكون تما غادي تكون تما، ولكن on veut que les gens doivent pas attendre plus que 5 ans par exemple. صح. كنتي وحنا كنهضروا على البرامج ديالكم، يعني سندين فيه حزب كبير، حنا كنعرفوه حزب كبير ومزيان كنشوفوه دابا فيه، يعني كاين مغاربه، كاين اوتور، كاين كفاءات اللي مرشحين. واش في مثلا في لاكومين مثلا لوكرن كنشوفوا مثلا عمكي، ولكن هناك وجوه مغربيه عربيه كاينه موجوده يعني مرشحه. يعني في مرشحين ولا في مرشحين في الحزب الاخرين؟ كاين يعني مغاربه، كاين واحد في قليل ولا كثير؟ لا غير واحد، المهم 2 بينا مغاربه. اذا مزيان. انا طرحت لك هذا السؤال هذا باش نعرف، لان كما قلتي هي الجاليه العربيه والمغربيه
فهي مهمه يعني خصنا نجتمعوا، خصنا نتحدوا باش انسان اولا باش خصنا نتفاهموا المشاهدين الكرام ديالنا. خصنا يعني ماشي غير في لوكرن ولا في سنت نيكلاس ولا في اونفيرس ولا في بروكسل. انا الهدف اللي بغيت نوصل للمغاربه ديالنا خصوصا الريف ديالنا ولا لي فلامون ديالنا، يعني الزوخ انسان يتحدوا يجبدوا واحد الحزب ويمشيوا معاه، ومن بعد الا مشاو مع واحد الحزب يشوفوا هذيك بنادم اللي كيعجبهم وينتخبوا عليه، باش هذيك الحزب وهذيك بنادم اللي غينتخبوا عليه يكون عنده الصوت عالي، يقدر يحكم ويقدر يحقق ولا ما دار والو نقدر نحاسبوه ما صوتش عليه ونصوت عليه. يعني كيعجبهم لان تفرقه، يعني يكون واحد في هذا الحزب كاين 6 الاحزاب وكل حزب يكون فيه مغربي وكل حزب يكون فيه تركي. لا، خصنا نجتمعوا وانسان يتحدوا ونمونث نشقدوا مثلا نشوي تنان اثما وسويثما واللي خصنا ننتخبا مرحبا. الانسان خصنا نجمعوا باش يكون عندنا الصوت كبير. دابا كتطلب المستحيل السي مكي باش نتجمعوا، هذه اللي صعيبه، خصها السياسه فيها افكار واراء مختلفه. اكيد حنا كنهضروا على الترشح ديالك استاذه سلوى وسي مكي، والترشح ديالكم كيعتمد على الاقل على هذا الكوميتي ماروكان ولا الكوميتي عرب. Oui, ماشي غير la communauté marocaine, mais surtout la communauté marocaine. علاش؟ Nous sommes des Marocains et on est vu comme des Marocains. La perception est qu'on est des Marocains. On n'est pas considérés comme des Belges, pas encore. على هذا الشيء اكيد انكم كتفهموا المشاكل ديال كنفهموا المشاكل، كنفهموا الناس، كنهضروا اللغه، كنعرفوا لا كولتور، كنعرفوا لي سونسيبيليتي ديال نوتر كولتور و نوتر تراديسيون. على هذا الشيء سي امبورطون de trouver quelqu'un qui peut présenter la voix de la communauté. بغيت نسمع الاستاذه سلوى الميساج ديالك لهذا الكوميتي من خلالك اليوم مباشره على هذه القناه مغرب تيفي. Dan zal het Nederlands zijn. Je vais parler en néerlandais. Waarom? Het is heel belangrijk dat u bewust gaat stemmen. Het is heel belangrijk dat u de juiste persoon kiest die uw stem gaat vertolken. Zowel op gemeentelijk vlak als op provinciaal vlak. Maar gemeentelijk vlak vooral. Het is belangrijk om te weten dat u kunt vertrouwen op een persoon en dat u weet dat u een bekwaam iemand kiest. Daarvoor is het belangrijk dat u kiest voor een persoon. Net iets belangrijker, denk ik, dan bij Vlaamse verkiezingen of federale verkiezingen moet u kiezen voor een persoon. En daarom vraag ik u om te stemmen voor mij, CD&V Sint-Niklaas, plaats 4. En voor de provincie Oost-Vlaanderen, regio Dendermonde Sint-Niklaas, eveneens plaats 4. سي مكي الميساج ديالك للساكنات ديال الميساج خلينا يمكن نوصلوا الميساج، يمكن نطرح شويه المشاكل اللي في المجتمع ديالنا مهمين. يعني انسان بحال اللي قلت لك الجيل الاول اليوم كيكون عندهم بزاف المشاكل ديال الاوراق وهذاك الشيء، وخصهم مساعده، وخصنا نعاونوهم وخصنا نوقفوا معاهم. كاين لي زاسيستون سوسيال في يعني في سانديكا وكاين في لا ميتواليتي وكل شيء، ولكن خصنا نعاونوهم وخصنا نوقفوا معاهم. ولا ديسكريميناسيون بحال اللي قلنا، وكاينين الناس سون بابي خصهم نعاونوهم حتى هما يكون عندهم ان كارت ميديكال، نعاونوهم حتى هما في اي مجتمع ديالنا في اي مدينه اللي تمشي في بلجيكا كاينين، ولكن في بروكسل كيخليوهم شويه، ولكن خصنا نعاونوهم، فهمت؟ وهذا الشيء مهم. نعم. انا بغيت الميساج ديالك الناس باش يصوتوا عليك شنو يديروا باللغه ديالك، باللغه اللي يمكن تكون ديال المنطقه اللي انت مرشح فيها. مهم. السلام عليكم باست برودرز ان زوسترز ايثما سويثما نشقى مكي حضور معروف مسنا عمي حدو الله يرحمه برحمه الله. ان شاء الله نهار الحد دايرين الانتخابات لكم من تراس في كيزين في اكتوبر. خصنا بنادم انسن ميخيت ننتخب، خصنا نتحدث عن المونث متى في بنادم اخيرا الصوت النخ رانشين ديال البلديه رانشين خصها انفذ ذين الاداره نسن ماني ماذا الاداره نسن ديال لكم من اداره نسن لا بروفنس بروفنسيغرات بموتن اوك ليرن اند امتناري ستابن en de gemeentes en de provincies, federaal, lokaal gewestelijk.
En de mensen moeten weten op wie ze stemmen en waarom ze een stem uitbrengen, want dat is heel belangrijk. En ik zou graag willen hebben dat er geen één stem verloren gaat. Mensen moeten weten dat als ze stemmen, dat ze op één partij maar mogen stemmen. En niet op verschillende partijen. En dat ze in principe op verschillende personen in dezelfde lijst mogen blijven, maar niet zeggen, hier is Mohamed en daar is Mustafa en daar is Selwa. Nee, ze moeten blijven op dezelfde lijst en daar uitkiezen. Dus bijvoorbeeld CD&V en daar kiest je op nummer 1 of 6 of 24 en dat ben ik en dan blijft je in die lijst. Je mag niet tekenen op dat papier. Hij is zo warm door Sheikh Sheikh Sadiq Kemis van het FM. Je moet gezien oproepingsbrief van hem. Dat is een quiz. Het is met presentatie van hem. Inshallah. Je moet gaan presenteren en dan zal het inshallah bi'idhnillah wel in orde komen inshallah. إذا شكرا أستاذة سلوى الحضور ديالك معايا شكرا سي مكي شكرا الحضور ديالك كنتمنى لكم التوفيق إن شاء الله آمين إن شاء الله يا رب آمين شكرا كل المشاهدين الكرام وكنضرب لكم موعد في الحلقة القادمة إن شاء الله إلى اللقاء. سلام.